ما هو اسم أنثى الدب؟ جهيزة، دبة، دبدوبة. ما هو اسم أنثى القرد؟ 1 مي أو زناءة، 2 سعدانة، 3 قردة. ما هو اسم أنثى الثعلب؟ سلوقية، ثعلبة، ثعالة. ما هو اسم أنثى الفيل؟ 1 فيلة، 2 عيسوم، 3 عجرومة. إذا أعجبكم المقطع لا تنسوا الإعجاب والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس. ما هو اسم أنثى الفأر؟ 1 قرنب، 2 فأرة، 3 عشربة. ما هو اسم أنثى الحمام؟ 1 العكرشة، 2 العكرمة، 3 الحمامة. ما هو اسم صغير الثعلب؟ 1 جرو، 2 هجرس، 3 ثعلب. ما هو اسم صغير الدب؟ 1 الأشرم، 2 الأكسم، 3 الديسم. ما هو اسم أنثى الفهد؟ 1 جرداء، 2 هشماء، 3 كشماء. ما هو اسم أنثى الحصان؟ 1 فرس، 2 حصانة، 3 يمامة.
ما هو اسم أنثى الصقر؟ 1 أم قشعم، 2 شيهانة، 3 قصعاف. في النهاية أتمنى أن يكون المقطع قد نال إعجابكم. لا تنسوا الاشتراك في القناة لتصلكم جديد مقاطعنا، واكتبوا لنا في التعليقات كم سؤال من الأسئلة أجبتم عليها. أيضا اكتبوا في التعليقات اقتراحاتكم لعمل مقطع جديد، وشكرا.